طريقة عمل الفسطونة من الألف إلى الياء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما احنا شفنا الفسطونة أو الدورانات أو اللي احنا بنسميها عندنا في دمياط بنقول عليها ملفع. تمام؟ طبعا هي حاجة قديمة، احنا قلنا جالنا تعليق وحد كان طالب إن احنا نعملها له، فطبعا هو من دول الخليج، فاحنا إن شاء الله نعملها له بإذن الله ونشوف طريقة ازاي. بس دي الطريقة دي متقفلة على المكنة، يعني بحيث إن أنت تركبها على ماسورة، تركبها على أي حاجة، على خشب، تركب معاك في أي حاجة. تمام؟ هي الفسطونة ديتي أو المدفعة ديتي أنا حاسبها على متر و30. ده كده دي 1 متر و30 سم، يبقى دي متر و30 سم. هتصفى على كام يا حاجة؟ هتصفى على متر بالظبط. تمام؟ هنعرف دلوقتي احنا بنزود ال 30 سم دول ليه. ماشي؟ أنا قصيتها اهوتي في عرض ال 140، الصوت كده 140، كده 130 اهي، هتصفى على متر كده لتحت 140. تمام كده؟ ده طبعا حته فاضله كده عندي، فقلنا نعملها لكم يعني. طيب بنطبق اللي هي ال 130 على بعضها. والطرفين معايا هنا اهو. طبعا انا طبقتها ال 130 معايا اهي متطبق. تعالى كده زي هنا، تعالى كده. اول حاجه ال 30 سم الزياده اللي احنا قلنا عليهم 30 سم ليه؟ عشان هدي من فوق هنا اهوتي 15 سم وأعلمها من تحت برضه من الجنب اللي تحت اهو. تمام كده يا جماعه؟ دي 15 سم اللي هو في العرض بتاع الفسطون. طيب السقوط بقى هندي 15 ونعلم، 15 ونعلم. تمام كده يا جماعه؟ طبعا انا بعملها لكم تجربه بس كده، يعني ايه، هي بحيث قماشه قديمه، فانتوا برضه اللي هم الناس اللي شغالين لسه في الفسطونات والحاجات دي يشوفوا الطريقه بس ازاي. 15 حلو كده ككلام. طيب ابدا اجيب الطرف اللي من تحت، الطرف اللي من تحت ده اهو، واعلمه برضه اهو على نفس العلامه اهو، اهو على نفس العلامه اهو يا جماعه. ارجع لورا كده، نفس العلامه اهو يا جماعه اهو، انا ماسكها بايدي اهو وبعلم على نفس العلامه. تمام. حلو. خلاص انا علمت اللي هم الايه، الطرق، طرف القماش وطرف القماش. طيب ماشي، زي ما هي كده متطبقه اهي. تمام. هجيب النص بتاعها اهو، النص اهو، النص بتاعها يا جماعه. تمام. اقلب اجيب النص عندي هنا اعلمه برضه. اه تعالى بقى هنا كده في النص هنا، في اول كسره من فوق، اول كسره من فوق بنخليها 20 سم اهي. بعد كده 15 سم. تعالى هنا كده يا زياد اهي 15 سم. تمام. 15 سم. اول واحده دي 20 سم. تمام. اول واحده 20 سم، بعد كده 15 لحد الاخر. تمام كده انا خلصتها. خلصتها يا جماعه، ده اللي فوق اهو. طيب ماشي، بنعمل ايه بقى؟ بنلم. طبعا دي الفسطونه من فوق يا جماعه اهي، دي من فوق الفسطونه من فوق. تمام. دي ال 15 سم اللي انا علمتهم من الجنب اللي هو الاولاني اللي فوق من هنا. تمام كده يا جماعه؟ طيب انا بعمل هنا ايه؟ اجيب حته مثلا نخامه صغيره كده احطها في النص هنا اهي. تمام. وبجيب، شوف تعالى كده زي قرب صابعي ماسك هنا اهو، انا ماسك العلامه اهو، اول علامه اهو. تمام. اول علامه ده بظبط السطر بتاعه ده اهو على العلامه اللي هو ال 15 سم. بص هات هنا زي برضه اهو،
انا ماسك ارجع بقى لورا زياده، انا ماسك العلامه اللي في النص والعلامه اللي على الطرف اهو، وبص بظبط الحرف بتاع القماش. تعالى هنا يا زين قرب كده، بظبط الحرف بتاع القماش على العلامه اللي هي ال 15 سم اللي انا واخدهم ده. تمام كده. كل الكسرات نفس النظام اهي. الكسره اللي بعدها بقى يا جماعه، بص انا بنزل سنه لتحت، ارجع كده زي لورا، بنزل سنه لتحت ولتحت من هنا، يعني تحت من الجنب ولتحت من فوق. تعالى كده يا زياد اهي، زي كده يا جماعه. دي اول كسره، دي تاني كسره، نزلت من هنا شويه اهو ومن هنا شويه اهو، قيمه سنت سنت ونص كده اهو. والعلامه اللي في النص ارجع بقى لورا، العلامه اللي في النص اهو بجيبه مع الكسره، يبقى انا بظبط الكسره، يبقى انا بظبط الكسره من هنا ومن هنا، بمسك العلامين مع بعض اهو اهو اهو، بنزل سنتي اهو. تمام كده يا جماعه، بنزل سنتي من فوق وسنتي من تحت اهو اهو اه. طبعا هي القماشه مكسره وقماشه قديمه، فانا بس ايه بجربها بعملها لكم بس عشان ايه الفكره بس توصل لكم بس يا جماعه. اهي تمام كده يا حاج. بص بقى كده على الكسرات اهي، شايف الكسرات؟ كده زي دي كده الكسرات ورا بعض اهي يا جماعه. هل انا هسيبها كده؟ لا، امسك كده يا زياد حته رخامه كبيره زي كده وبحطها على القماش. خلاص كده حطيتها على القماش، حلو. طيب اقوم جايب ابره والخيط بتاعي فيها اهو. تمام يا جماعه، ابره وفيها اي خيط عامه بتعمله، لانه كده كده الخيط ده مش هيبان اصلا، احنا بس بنعمل ايه، هنقفلها عشان نوصل للمكان. شايف قرب كده عليه، بص شايف العلام ده، العلام ده، ارجع العلام اهو، ارجع كده ورا زاد. انا هروح له بزاويه كده، يعني انا مش هبدا من تحت منه كده على طول، لا، هبدا من بعيد كده ورايح عليه الزاويه، رايح عليه. تمام اهو. تعالى بقى نبتدينا كده، استنى يا زياد ارجع لورا تاني معلش. تعالى هنا كده ازاي، مش كده يا جماعه، انا بطلع من اول كسره اهو، اول كسره تمام. تعالى يا زياد، بص هخش من هنا كده اهو، واطلع من الكسره اللي بعدها هناك اهي. تمام، هي طبعا انا بعملها اسرع من كده، بس انا عشان بس اوريكم يا جماعه الايه الطريقه ازاي. اه بخش من قدام اهي، واطلع في الكسره اللي بعدها هناك اهي. طبعا الكلام ده وانا رايح للعلام اللي هو بتاع ال 15 سم ده، العلام ده. تمام اهو، اخش جنبها اهو واطلع الكسره اللي بعدها. الكلام ده كله يا جماعه وانا مركز على العلام اللي هو ال 15 سم اهو، على الكسره اللي بعدها. الشغل ده والطريقه دي والله ما حد هيقول لك عليها باذن الله. فانا جايبها لك وطريقه جميله جدا، وبص تعملها على المواسير، على خشب، على اي حاجه انت عايزها. لا دي اسمها طريقه الفسطونه، تقفيل، بنقفل يا حاج. اه بص بقى يا حاج، بتعمل ايه، بتدخل الابره كده اهي اهي، وتقفل بقى ايه الشغل بتاعك اللي هنا ده. طبعا كل ده لسه هيخش على المكنه. برجع زي خلاص كده يا جماعه، خلاص كده يا جماعه الجنب ده. هنروح بقى على الجنب التاني، هنسحبها كده عادي ما فيش مشكله. اهم حاجه النص بتاعي ده اهو، النص العلامي اللي في النص اهو اهو، واظبط وماشي اه. تمام كده يا جماعه، ال 15 سم تاني اهم، ال 15 سم بتوع الجنب التاني اهم. طبعا هنا في الجنب اللي فوق دي 15 من هنا، وعلى الطرف التاني 15، والجنب بقى كله من فوق لتحت كده 15. اما في النص اول علامه 20، بعد كده 15. وصلت؟ طيب هنعمل هنا ايه بقى يا جماعه؟ هناخد العلامه اهو، العلام، وهنمسك العلامه اللي في النص اهو، وهنروح عند العلامه اللي احنا عاملينه 15 سم اهو يا جماعه. تمام كده؟ طيب هناخد اللي بعديها ونحطها، ننزل سنتي من تحت وسنتي من الجنب اهو. دوت الكسره الاولانيه، الكسره الثانيه اهو.
اه ناخد كسره بكسره اهي، من هنا ومن هنا اهي. طبعا الناس اللي كانت شغاله في الشيفون ده عارفين النظام، والشيفون بيبقى مقرف شويه، فلازم يبقى يتاكل واحده واحده كده. تمام يا جماعه، خلصت الكسرات لميتها اهو. هجيب الرخامه برضو بتاعتي، اي رخامه اي حاجه يعني تكون تمسك بس معاك الشغل اهي. تمام كده يا جماعه، اجيب الابره. وهناخدها برضو لحد العلام اللي هو الايه، انا واخدها بزاويه كده يا جماعه، يا أخي هاخدها بزاويه كده وانا طالع لفوق لحد العلام اللي هنا. تمام. اه ناخد دي ونطلع على الكسره اللي بعدها على طول اهي. واهم حاجه لازم تكون زي الدكتور كده، ايه ايدك خفيفه في في ضرب الابره. ده على نظام الضميط يا جماعه، ده نظام دمياط في اللي هي الفسطونات اللي كانت بتتعمل دي اهي. شوف لو ما خدتش بالك من القماش واتحكمت فيه كويس، الكسرات هتسحب منك. شوف الكسره دي، هي دي الكسره دي سحبه مني، الكسره دي سحبه مني، بس هو عشان انا بعملها لكم تجربه تبقى عارفين النظام. الكسره دي اهي سحبه مني، شوف طلعت فوق ازاي، تحسها عروضه عن التانيين كده اهي. فعشان كده لازم تخلي بالك من القماش وانت ايه بتعمل الكسرات بالذات. اه باخد الابره. ونقفل على ده. ماشي. تمام كده يا جماعه. طيب هنا بقى بنعمل ايه بقى؟ هل هي كده خلصت؟ لا لسه. احنا بنيجي هنا اهو يا جماعه كده اهو، تسيبها كده زي ما هي، وتيجي على العلامه اللي في النص ده اهو. شايف العلامه اللي في النص؟ اخر علامه عندي هنا اهي، تعالى زياد، اخر علامه عندي هنا اهي. اقطع لها كده عشان تاخد براحها. ليه؟ لما نركب الفرنش فيها تاخد براحها اهو. بعد كده يا زياد اهي. يا جماعه العلامه اللي احنا قصيناها دي يا جماعه هنعمل ايه بقى؟ بص تعالى كده، بالتباشير كده ماشي من تحت، طبعا من اخر الكسرات ماشي بتباشير اهو اهو، وطالع لفوق مطرح الخياطه اللي انا خيطتها اهي كمان لفوق خالص. تمام. والعلامه التانيه من الناحيه التانيه برضه هاخدها من عند العلام برضه اهوتي، واخدها لفوق برضه اهو. ربع دايره كده اهو، ربع دايره كده اهو ماشي. شوف كده العلام باين معاك كده ازاي، علامه تباشير. ارجع بقى ورا. تمام. يلا ندخلها على المكنه ونوريكم بتتعمل ازاي. نلف عينها بقى نشوف على المكنه ازاي. صلى على النبي كده وتعالى. اه دي الجنب اللي هو الاولاني اللي احنا خيطناه على ايدينا. تمام. تظبط الكسرات بتاعتك كده، وتحط الفرنش. اه الفرنش من عند العلامه اللي هو ال 15 سم يا جماعه اهو، من عند العلامه اللي هو ال 15 سم. هتمشي بقى على التباشير اللي انت علمت بيه. تمام. اهم حاجه الكسرات مظبوطه تحت ايدك وانت بتخيط برضه. اه انت كده دلوقتي محدد بين تباشير، بين تباشير وماشي على طول على التباشير. اه القطع اللي في النص ده يا جماعه عشان تدي براح الكسره من تحت كده، تدي كيرف كبير كده. تمام. هو كل ده هيتأصل انت ماشي على علامة تباشير وعادي ما يفرقش معاه الملفع بقى الوقت او الفسطونة الوقت يعني.
وعامل. طيب هنا بقى وانا بعد ما لفيت اهوتي اظبط الكسرات ده يا جماعه عشان ما اخيطش الفرنش على الكسره وهي مكلوفه معايا او دايس عليها عكس. اه. تظبط كسره بكسره كده خلاص ركبت الكسرات كلها اللي تحت اهي. تمام امشي بقى عليها. بص يا ده اديك ده. قربت في الاخر على العلامه ال 15 سم اللي انا معلمهم. تمام. اه دي 15 سم. اه دي 15 سم. عرفت بقى ال 15 سم دول كنت انا عاملهم في الاول ليه؟ عشان خاطر باخد المقاس عليها بشتغل عليها وودي الكسره لتحت، الكسره لتحت تمشي معاه للاخر يعني. طيب بعد كده بنعمل ايه بقى يا حاج؟ المفروض ان احنا بنقص الزيادات دي، الزيادات اللي في الجنوب دي هنقصها ازاي؟ تعال نشوف. تعال. انا قلبها على الظهر اهو، قلبها على الظهر وامشي بقى ايه اقص من تحت كده من عند الخياطه اللي انا مخيطها. طيب يا حاج محمد القماش ده ما هينسل وهيعمل. طيب احنا دلوقتي بعد ما بنخلص المفروض بنجيب جله سايبه، جله سايبه وبنعملها هنا. بس انا عشان ما عندناش بنشتغل في الشغل ده وعندنا في مصر هنا ما عادش الشغل ده موجود، ف مش موجود عندي جله حاليا يعني. بتبقى علبه جله كده سايبه، بتقوم انت عامل الجله بقى ايه في الظهر هنا عشان القماش ما ينسلش معاك. تمام. انا قصيت جنب اهو ونجيب الجنب التاني. طبعا انا شغال من الظهر الوقت على الظهر اهو، دي كده على الظهر. تعال قرب هنا كده يا زياد، قرب هنا كده. الخياطه يا جماعه انا بقص من تحت الخياطه على طول وفي نفس الوقت عشان ما تبانش من بره، من بره الفسطونه يعني. اه تمام يا جماعه. وادي الفسطونه يا جماعه متقفله و10 على 10. تعملها بقى على مواسير لو انت حابب تعملها على مواسير. بتجيب حاجه مثلا تربط اللي هي الربطه الرفيعه وبتعملها في الطرف من هنا وفي الطرف من هنا، تربطها على الماسوره وتقوم قلبها لورا. تمام كده يا جماعه. دي الفسطونه هنا يا جماعه معانا متقفله و10 على 10 اهي من غير ايه تعب كتير ولا حاجه. تمام. وبكده تكون انتهت حلقتنا النهارده، ولو في اي حاجه واقف عليها اكتب لي تعليق وباذن الله ارد عليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.